لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، ولا إله إلا الله إله الأولين والآخرين، قيوم السماوات والأرضين، ومالك يوم الدين الذي لا فوز إلا في طاعته، ولا عز إلا في التذلل لعظمته، ولا غنى إلا في الافتقار إلى رحمته، ولا هدى إلا في الاستهزاء بنوره، ولا حياة إلا في رضاه، ولا نعيم إلا في قربه، ولا صلاح للقلب ولا فلاح إلا في الإخلاص له وتوحيد حبه، الذي إذا أطيع شكر، وإذا عصي تاب وغفر، وإذا دعي أجاب، وإذا عومل أثاب. والحمد لله الذي شهدت له بالربوبية جميع مخلوقاته، وأقرت له بالإلهية جميع مصنوعاته، وشهدت بأنه الله الذي لا إله إلا هو بما أودعها من عجائب صنعته وبدائع آياته. وسبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. ولا إله إلا الله وحده لا شريك له في إلهيته، كما لا شريك له في ربوبيته، ولا شبيه له في ذاته ولا في أفعاله ولا في صفاته. والله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. وسبحان من سبحت له السماوات وأملاكها، والنجوم والجبال، والشجر والدواب، والأكام والرمال، وكل رطب ويابس، وكل حي وميت، تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن، وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، كلمة قامت بها الأرض والسماوات، وخلقت لأجلها جميع المخلوقات، وبها أرسل الله رسله وأنزل كتبه وشرع شرائعه، ولأجلها نصبت الموازين ووضعت الدواوين، وقام سوق الجنة والنار، وبها انقسمت الخليقة إلى المؤمنين والكفار والأبرار والفجار. فهي منشأ الخلق والأمر والثواب والعقاب، وهي الحق الذي خلقت له الخليقة، وعنها وعن حقوقها السؤال والحساب، وعليها يقع الثواب والعقاب. وعليها نصبت القبلة، وعليها أسست الملة، ولأجلها جردت سيوف الجهاد، وهي حق الله على جميع العباد. فهي كلمة الإسلام ومفتاح دار السلام، وعنها يسأل الأولون والآخرون، فلا تزول قدم العبد بين يدي الله حتى يسأل عن مسألتين: ماذا كنتم تعبدون؟ وماذا أجابتم المرسلين؟ فجواب الأولى بتحقيق لا إله إلا الله معرفة وإقرارا وعملا، وجواب الثانية بتحقيق أن محمدا رسول الله معرفة وإقرارا وانقيادا وطاعة. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وأمينه على وحيه، وخيرته من خلقه، وسفيره بينه وبين عباده، المبعوث بالدين القويم والمنهج المستقيم. أرسله الله رحمة للعالمين وإماما للمتقين وحجة على الخلائق أجمعين. أرسله على حين فترة من الرسل، فهدى به إلى أقوم الطرق وأوضح السبل، وافترض على العباد طاعته وتعزيره وتوقيره ومحبته والقيام بحقوقه، وسد دون جنته الطرق فلن تفتح لأحد إلا من طريقه، فشرح له صدره ورفع له ذكره ووضع عنه وزره، وجعل الذلة والصغار على من خالف أمره، والعزة لأهل طاعته ومتابعته. ورضي الله عن آل بيته الأطهار وصحبه الأخيار وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، فيا أحبة لرسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، هكذا يتجدد اللقاء مع اللقاء 10
بين يدي تفسيرنا لكتاب ربنا القرآن العظيم. وفي بداية هذا اللقاء أحييكم بتحية الإسلام: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا، اللهم آمين. أحبتي في الله، ما زلنا مع المقدمة بين يدي تفسيرنا لكتاب ربنا عز وجل. وفي هذا اللقاء سوف نتناول بالدراسة القصص القرآني. فتعالوا بنا إخوة الإيمان والإسلام نتعرف على القصص القرآني وخصائص القصص والحكم والفوائد من ذكر القصص على مائدة القرآن الكريم. فأقول وبالله التوفيق. القصص والقص لغة بمعنى تتبع الأثر، ومنه قول الله تعالى حاكيا عن أم موسى عليها السلام: وقالت لأخته قصيه فبصرت به عن جنب وهم لا يشعرون. أي عندما أوحى الله تعالى إلى أم موسى أن تلقي لموسى في اليم، وبالفعل ألقته في تابوت وألقته في اليم استجابة لأمر الله رب العالمين، ولكنها أم تريد أن تطمئن، فإذا بها ترسل أخت موسى عليه السلام لتتتبع أثر موسى ترى أين يذهب. ولذلك قال القرآن حكيا عنها: وقالت لأخته قصيه. معنى قصيه أي تتبعي الأثر. الآن موسى عليه السلام في التابوت قد ألقي في اليم في نهر النيل، إذن التابوت سوف يمشي به في النهر، نريد أن نعرف أين يذهب، فقالت لأخته قصيه، يعني امشي على الشاطئ وتتبعي الأثر حتى نعلم أين يذهب. فمعنى القصص أو القص تتبع الأثر، وده كان علم موجود تقفي الأثر ده عند العرب في الجاهلية، وما زال موجود حتى الآن عند قبائل البدو، يعني من خلال الأقدام يتعرف على الأماكن. بل انتقل هذا العلم حتى في التكنولوجيا الحديثة إلى التعرف على المجرمين، يعني في الجرائم وما شابه ذلك. الآن وسائل الأمن المتعددة في بلاد الإسلام وغيرها نتيجة للتكنولوجيا بقى عندهم حاجة اسمها تقفي الأثر، يعني ممكن عنده أجهزة معينة يعرف يعني على السجاد يعرف القدم اللي وطأت هنا كانت سمينة ولا مش سمينة، طب قدم رجل ولا امرأة أو طفل، فيتعرف عن طريق التقفي الأثر. ودي بيسموها القيافة، اللي هو تقفي الأثر. الشاهد إن معنى القص في اللغة العربية يعني تتبع الأثر. ورأينا كده النبي عليه الصلاة والسلام في الهجرة أخذ بجميع الأسباب وذهب إلى الغار، وطبعا زي ما في أسباب لأهل الحق برضو أهل الباطل لهم أسباب. والعجيب سبحان الله إن دائما أهل الباطل يعني عندهم في الأسباب باع كبير جدا، وهم يعتقدون أن بأسبابهم يحققون فوزا أو نصرا، وإن تحقق لهم في الدنيا بيكون على سبيل استدراج وعلى سبيل الأخذ. يعني سبحان الله ما اعترض أهل الباطل أهل الحق إلا ورفع الله تعالى أهل الحق، وكان أهل الباطل هم أهل الخسران والعياذ بالله تعالى، حتى وإن حققوا في الدنيا. يعني وقد يحققون، ودي حقيقة، يحققون في دنيا، ربما حققوا الجاه وحققوا النصر أحيانا في أحيان كثيرة جدا على أهل الحق ظاهرا، فربما يأخذ أهل الباطل نشوة إن احنا بننتصر. لا، ده استدراج سبحان الله.
سنستدرجهم من حيث لا يعلمون. سبحان الله، الجماعة أهل النفاق في المدينة مثلا هم اعتقدوا أنهم عندما يقولون لا إله إلا الله محمد رسول الله إن هم كده خلاص يعني في أمن، وخدعوا الله وخدعوا الرسول وخدعوا الناس. وإذا شوف القرآن يا جماعة عظمة القرآن بل ينبه تنبيهات عشان يعيها المرء في دنياه. يعني يقول لك في سورة البقرة لما يجي يتكلم على أهل النفاق يقول لك ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله، ده هم في اعتقادهم يعني كما يظنون أنهم يخدعون أهل الحق. سبحان الله، يخادعون الله والذين آمنوا. طب شوف الرد الحاسم، وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. عارف ليه؟ هم ظنوا واعتقدوا أنه في الدنيا يعني هيحققوا وحققوا، عصمت أموالهم ودماؤهم لدرجة أن النبي علمه الله بهم، يعني فلان وفلان وفلان دول المنافقين عارف أسمائهم. فيجي بعض الصحابة لما النبي يقول له يعني أسمائهم كذا كذا كاتم السر حذيفة وغيره، فبعض الصحابة يعني حزين، طب نسكت عليهم ليه؟ طب اقتلهم يا رسول الله. قال لا، حتى لا يقال إن محمدا يقتل أصحابه. ما هم قدام الناس مسلمين ولا إيه؟ فما نقدرش. فدعهم في دنياهم، حققوا مكاسبكم زي ما انتم عايزين، لكن المشكلة فين بقى يا جماعة؟ في الآخرة. وإذا شوفوا ضرب المثل لهم في القرآن قال عنهم إيه؟ مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله. حقق اهو، يعني في الدنيا زهزهت قوي، واحد بيشعل النار بقى الدنيا كلها نور حوالين منه، عدت بقى وسائل الدنيا للأهل النفاق وغيرهم وأهل الباطل، أموال ومناصب وجاه وعز فخ ماشي كده أهي نورت. شوف أخذ العزيز المقتدر بقى. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات. يا رب سلم سلم، لأنه عند الموت بقى الدنيا إيه؟ ذهبت. وفين الأعوان اللي كانوا بيسندوك؟ ذهب وتركوك، وفي الآخرة وحدك أمام الرب الجليل الجبار المتكبر المنتقم العزيز سبحانه. هنا بقى تكشف الأسرار. مش يوم القيامة اسمه إيه؟ يوم تبلى السرائر. أعجب لحال المسلمين عندما يقرؤون الآيات ولا يتفكرون. ده بيقول لك من أسماء يوم القيامة يوم تبلى السرائر. كم من سر أخفيته يكشف، وكم من مصيبة أخفيتها تكشف. تكشف فين؟ على رؤوس الأشهاد. ولذلك كان النبي يقول فضوح الدنيا أهون من فضوح الآخرة. إنك تفضح في الدنيا ده أي أمر هين، إنما الآخرة صعب قوي، لأن في الدنيا في توبة وفي عودة وفي استغفار وفي إنابة وفي رب غفور رحيم يصفح ويعفو ويفتح لك الأبواب. إنما في الآخرة ما في. في الدنيا هتفتح قدام مين؟ قدام بني الإنس، إنما في الآخرة الإنس والجن والملائكة وجميع الكائنات، يوم مجموع في كل الكائنات والأنبياء والرسل والشهداء. يا رب سلم. إنما في الدنيا بين اللي محيطين بيك فقط. ولذلك النبي كان يقول يا جماعة كده حجة الوداع من كنت قد ضربت له ظهرا فهذا ظهري فليستقضي منه. ده مين ده؟ ده سيدنا النبي خاتم الأنبياء والرسل. يا جماعة اللي أنا زعلته أو أذيته في يوم أدي ظهري يجي يقتص مني، لأنه يعلم عظم الآخرة. الأمر ما هوش سهل يا جماعة هين. فأحيانا ممكن أهل الباطل يحققوا سبحان الله، لازم يحققوا. ليه؟ عارف ليه؟ لأن ربك له حكم يرفع أقدار أهل الحق
ويخفض أهل الباطل وإن علوا في الدنيا ظاهرا فهم الخاسرون. ليه؟ لأنه يخسر الدنيا والآخرة. حققت إيه في دنياك؟ مهما حققت آخرتها إيه؟ موت. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. عظم ربك بقى، عظم خالقك بقى. إله عظيم رحيم عفو بيدي لك الفرص وحجج ويبين لك الآيات. اصحى. خايفين يا الله. الإسلام يا جماعة حريص عليك أوي، حريص عليك أوي. عشان كده الآيات تذكرك باستمرار. انتبه، انتبه قبل الفوت وقبل الموت. ليك أسباب، أنا عارف إن ليك أسباب أعطاك الله إياها. أعطاك كل الوسائل، أعطاك ذكاء وقوة، بس تستخدمها فين؟ استخدمتها في إيه؟ هتستخدمها في الباطل هيسر لك وهتزهزه قوي وهتنتصر وهتحقق اللي أنت عايزه. هتحققه بأمر مين؟ بأمر الله، لأنك هين عند الله. عايز يخفضك ويرفع غيرك من أهل الحق. فقال الجماعة أهل مكة لهم أسبابهم. ليهم إيه؟ أسبابهم. النبي في الغار مع الصديق فرارا بالدين في الغار ومكة كلها ضدهم. وبعدين الكفار كده استعانوا بقى بالتقفي الأثر. هذه القصة ووصلوا إلى الغار رغم النبي خد كل الأسباب، خد كل الأسباب. إزاي؟ خد يا سيدي عندك يا علي نام مكاني تعمية على الكافرين. بناخد بالأسباب زي ما أهل الباطل بياخدوا الأسباب. برضو خلي بالك أهل الحق يأخذون بالأسباب وإن رأى أهل الباطل أنهم إيه؟ سذج ناس طيبين. لا، أهل الحق لا، أهل الحق لهم أسبابهم ولهم من يعينهم على الحق. خلي بالك أوي، انتبه. فالنبي خد بالأسباب المتاحة. نام عليه هنا تعمية على الكافرين. نام عليه فداء للإسلام، فداء لنبي الإسلام. في ناس يا جماعة يفدون أهل الحق بالمهن وبالأرواح وبكل ما يملكون. ما دي الهجرة ده نموذج يا جماعة. عايز يقول لك انتبه، ده مش قصة ولا حكاية بتحكى كده للتسلية. لا، ده أهل الحق من الوعي بمكان، ولكن ربك له إرادات وله أحكام سبحانه جل وعلا. فيا محمد خد بالسبب. نام يا علي. علي نام في الفراش فداء للدين، فداء للحق. يقدم روحه فداء للنبي محمد، فداء للرسالة، فداء للدين. ها ستقتل، اقتل من أجل ديني، من أجل نبي اقتل. الجماعة واقفين بره معاهم سيوف ممكن يخش يقتلوك. أيوة، فداء لك يا رسول الله. وعشان نرد الأمانات من بعد هجرتك حتى لا يقال عنك وعنك. هذا المشكلة. هيمشي النبي اهو، ما تعرفش اللي هيتقال بعد كده. هيتقال عنه ايه؟ سرق الأموال ومفيش حد يرد. خد كذا وهو ماشي. لا، أهل الحق ما يتركوش خلفهم ما يعابون من أجله، لازم ياخدوا بالأسباب. طب نام هنا يا علي عشان في أمانات عندي هتردها لأهلها بعد ما امشي. ادي سبب. ايه كمان؟ الجماعة واقفين على الباب يقف. الذي أمر بالخروج هو الله، يبقى هنخرج بأمر مين؟ الله. وهو يقرأ وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. سبحان الله. كثيرا ما كل شباب يحفظ الآية دي كويس، رددها باستمرار، دايما ترددها. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. يا جماعة القرآن يقول ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. حققت نصر مرة ومرة. خلي بالك بقى،
احذر ربك بقى، احذر ربك. إلا أهل الحق، إلا أهل الحق، ده دين. هل ترى أن يترك الله دينه؟ لا، لعيب الباطل سبحانه، ده إله عظيم، إله عظيم يا جماعة. وأملي لهم إن كيدي متين. قرأنا الآيات دي كتير صح؟ لازم نعتبر، اقرأها كويس، اقرأ الآية كويس علشان تنظر للواقع اللي انت عايشه منظور إيماني بقى. انت في منظور إيماني الآن، اوعى الدنيا تشغلك، بننظر من منظور الإيمان. طب اخرج يا محمد، خرج الجماعة كلهم عيونهم مفتحة لكن لا يبصرون، رغم التخطيطات والاجتماعات ودار الندوة في الخفاء وإبليس في وسطهم، ونقتل محمد. طب اقتلوه، ها؟ ونجيب من كل قبيلة أمر. شفت مناهج الباطل هي في كل زمان. يعمل ايه؟ يبدأ يقلب القبائل ويجيب من كل ناحية فرد قوي. الله أكبر. لكن محمدا رسول الله، والله قال له والله يعصمك من الناس. سبحان الله. طب اخرج يا محمد، خرج النبي. يلا يا صديق، أذن لنا بالخروج. الصحبة، نعم الصحبة يا جماعة. النموذج الذي كان بين النبي والصديق لن يتكرر. الإخلاص في الإخاء، ده نموذج فريد من نوعه. الصحبة، أيوة الصحبة. كلمة الصحبة دي يا جماعة كلمة غالية قوي، لها قيم ومعايير. يا صحبة، عارف يعني صحبة؟ عارف يعني أخ، أخوك؟ يا الله، قل أن نجد في زماننا حقيقة الصدق ده في الحب، في الإخلاص، في الإخاء. كان نموذج فريد من نوعه. الصحبة، لا معك. طيب احنا هنروح رايحين المدينة. طب الجماعة اللي أهل الباطل بيخططوا ولازم يخططوا، تخطيطهم دايما في الخفاء، بيخططوا ما بيناموش. طب هنعمل ايه؟ برضو احنا لنا أسبابنا. طيب عايزين واحد خريج في الطرق، يكون خبير، يسلك بنا الطريق ويغير طريق من مكة للمدينة، يغيره لنا طريق آخر ممكن يكون صعب شوية لكن يكون في أمن. أغلى نعمة نعمة الأمن يا جماعة، إن الإنسان يكون آمن. فاستعانوا برجل من المشركين يدلهم على الطريق، وكان أمينا عنده خلق. طيب طريق من مكة للمدينة شمالا، هنمشي جهة الجنوب. الله، أسباب. المسلم كده لازم يكون عنده أسباب. اوعى تقول تمشي بالبركة. بركة ايه؟ لا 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 لا، يبقى انت مش فاهم حاجة، انت مخدوع. مش حاجة اسمها تمشي بالبركة كده، في حاجة اسمها أسباب. وطب زي ما أهل الباطل بيخططوا، انت لازم تخطط. أمر عجيب جدا إن الباطل يخطط ومش عايزك تخطط. لا، ده انت تخطط وتخطط وتخطط، لأن انت المطالب بالتخطيط. انت من أهل الحق، مطالب أن تنصر دينك، واضح؟ ويعز بك الإسلام. فلازم يكون لك برضه أنت إيه؟ تخطيط قوي كمان. طيب نمشي جهة الجنوب، أسباب. طيب ممكن برضه يعرفوا إن إحنا مشينا جهة الجنوب. في دسائس في كل مكان ولا إيه؟ وفي عيون في كل مكان، هيعرفوا وهيشمشموا. طيب هيعرفوا أيوة. طيب ما نمشيش الطريق على طول، نمكث أياما في الغار. أدي تخطيط وأسباب. طيب ما احنا لما نمكث أياما في الغار هنحتاج لطعام وشراب، أكل وشرب. يا أسماء، أنت بقى دورك تجيب الأكل والشرب للنبي وصحبه. الله، في الغار، نعم. وأسماء كانت حامل في الشهر التاسع، حامل هتضع مولودها. إنها نصرة الإسلام، الدين محتاج لها.
دلوقتي الإسلام محتاج لك تعد الطعام لدرجة إنها ما لقتش حاجة تربط بيها الطعام، فراحت عاملة إيه؟ شكت النطاق بتاعها، حبل كده بيربط حوالين وسط المسلم العربية لا تستغني عنه. لا، ده دين. نطاق إيه؟ تروح فكة النطاق وتربط بيه الأكل وتروح بيه النبي. فلما رآها النبي من غير النطاق كده قال لها أبدلك الله نطاقين في الجنة يا أسماء، فسميت إيه؟ ذات النطاقين. الله، شوف التكريم يا جماعة، شوف ربنا بيرفع قدر المؤمنين إزاي. إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها نقول إيه؟ أسماء ذات النطاقين رضي الله عنه. شوف، لأنها خدمت الدين، قدمت للدين. دي كانت بتودي الأكل بس. تصعد الجبل، نعم، وهي امرأة ضعيفة. لكن الدين يا جماعة، الدين عايز كل الطاقات، عايز كل الطاقات، الرجال والنساء والأطفال كله يخدم الإسلام. ادي موضوع الطعام. طيب أسماء وهي جاية أقدامها هتعلم في الأرض، والجماعة أهل الباطل بيخططوا، يعني هيتكفوا الأثر هيتكفوه. يا عامر يا ابن فهير، نعم، عليك أنت تيجي بالغنم بتاعتك تمشي ورا أسماء في الصباح عشان تطمس معالم إيه؟ الأقدام. يقول له أقدام غنم، راعي ماشي. طيب إيه كمان من الأسباب؟ طب إحنا عايزين نعرف برضو أخبار الجماعة في مكة بيخططوا في إيه؟ ما لازم يا جماعة أهل الحق يكون الحق له رجال، له رجال والله بصدق. الحق له رجال في كل زمان ومكان، والله يقيد له رجال. طب يا عبد الله يا ابن أبي بكر، أي دورك بقى أنت استطلاع، شوف لنا الجماعة دول بيخططوا بيعملوا إيه، وتيجي تقول لنا بالليل. يعني النبي خد كل الأسباب المتاحة، ورغم كده أهل الباطل وصلوا. ربك له حكم عايزهم يوصلوا عشان نتعلم الدرس. الأمة دي يا جماعة مشكلتها لا تتعلم من كتاب ربها ولا من هدي نبيها. الأمة دي لازم تفوق وتتعلم. الجماعة الكفار عملوا إيه؟ استعانوا برضو بالتقفي الآثار وعرفوا يوصلوا رغم الأسباب دي كلها. أيوة هنوصلهم بأمر مين؟ بأمر الله. وراحوا عند الغار، الغار مفتوح. شوف الصديق بقى، خايف الصديق، خايف على مين؟ على النبي، خايف على الرسالة والمنهج. يا الله، فبيبكي ويقول يا رسول الله لو نظر أحدهم تحت قدميه لأبصرنا. حد بس ينظر هيشوفنا في الغار. ماذا قال النبي؟ يا أبا بكر ما ظنك برجلين الله ثالثهما، لا تحزن إن الله معنا. توحد الله. طب اللي معاه حد يكون عليه؟ أنا بسألك سؤال، اللي معاه ربنا حد يكون عليه؟ ده محمد يقول قال الله قال رسوله، يبقى معاه مين؟ معاه الله. واللي معاه الله حد يكون عليه؟ والله العظيم أبدا أبدا، لن يضيعنا الله أبدا سبحانه. بالفعل إخوتان وصرف الله الكفار عن الغار ونصر نبيه، عشان نتعلم احنا الدرس أن الأمر بيد من؟ بيد الله الواحد. يبقى القص معنى إيه بقى؟ تتبع الأثر. وكم من متتبع للأثر، ولكن يعلم أن الله ينصر عباده ويمكن لدينه. وإن ظهر أهل الباطل وعلوا فإنه استدراج، وفي الآخرة العذاب أليم، نسأل الله السلامة. يبقى ده عن معنى كلمة القصص في اللغة أو القص، معنى تتبع الأثر. وبرضه من تتبع الأثر حكينا لك قصة عشان تعرف يعني إيه قصة الهجر. ماشي كده؟ شوف القصة مشوقة إزاي؟ إن ده بيقودنا لمعنى القصة في الشرع. وفي الاصطلاح القصة معناها الإخبار عن قضية ذات مراحل يتبع بعضها بعضا. مراحل ورا بعض، فصول ومراحل. يبقى ده معنى القصة في الشرع، الإخبار عن قضية
ذات مراحل يتبع بعضها بعضا. هذا عن المعنى اللغوي والاصطلاحي للقصص. طيب القصص القرآني له خصائص. تعالوا نشوف الخصائص كده، يعني استخرجنا ما يقرب من 20 خصيصة للقصص القرآني. تعالوا نشوفها كده مع بعض. الخصيصة الأولى يا جماعة، عفوا لا، الخصائص استخرجنا لهم 3، لكن الفوائد 20. فأنا عندنا 3 خصائص للقصص وحوالي 20 فائدة. الخصائص: 1. أن القصص القرآني أصدق القصص. هذه أول خصيصة. القصص القرآني أصدق القصص. قال تعالى: ومن أصدق من الله حديثا. لا أحد سبحانه جل وعلا. الآية دي من سورة النساء 87. فالقصص في القرآن من أصدق القصص، وذلك لتمام المطابقة للواقع. الخصيصة الثانية أنه أحسن القصص. قال تعالى: نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن. سورة يوسف الآية 3. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن، أي أبدعه طريقة وأعجبه أسلوبا وأصدقه أخبارا. فالقصص القرآني يشمل على أعلى درجات الكمال في البلاغة وجلال المعنى. الخصيصة الثالثة أنه أنفع القصص. قال تعالى: لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. عبرة، فما أكثر العبر وما أقل الاعتبار. العبر كثيرة جدا جدا متعددة حوالين مننا في الكون يا جماعة، والله عبر وآيات. لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب، سورة يوسف الآية 111. وذلك لقوة تأثيرها في إصلاح القلوب والأعمال والأخلاق. ودي العظة من القصة في القرآن والسنة، إنها بتصلح القلب، بتصلح العمل، بتصلح الخلق لمن أراد الله له صلاحا. لمن أراد الله له صلاحا. هذا عن خصائص القصص في القرآن. يبقى عن أصدق القصص، أحسن القصص، أنفع القصص. نيجي بقى نشوف، قبل ما نتكلم عن الحكم والفوائد ما تقرب من 20 فائدة، عايزين نتكلم على أنواع القصص وأقسامها في القرآن. أقسام القصص في القرآن. إيه أنواع القصص؟ القصص القرآني 3 أقسام. كم قسم؟ 3 أقسام. الأول قسم عن الأنبياء والرسل وما جرى لهم مع المؤمنين بهم والكافرين. يعني في نوع من القصص عن الأنبياء والرسل وأخبار الأمم. هذه أهل الحق اللي سندوا الأنبياء، وهذه أهل الباطل الذين لم يساندوا الأنبياء بل وقفوا أمام طريق الحق. والله يبين لك ما حدث لهؤلاء وحدث لهؤلاء. عبر. هذه نوع من أنواع القصص في القرآن اللي هو عن الأنبياء والرسل وأقوامهم. القسم الثاني من القصص قسم عن أفراد وطوائف جرى لهم ما فيه عبرة، فنقله الله تعالى عنهم، كقصة مريم عليه السلام، قصة لقمان عليه السلام، قصة ذي القرنين، قصة قارون، قصة أصحاب الكهف، أصحاب الفيل، أصحاب الأخدود، وغير ذلك من القصص الواردة عن أقوام وطوائف معينة. النوع الثالث أو القسم الثالث قسم عن حوادث وأقوام في عهد النبي صلى الله عليه وسلم، كقصة غزوة بدر وأحد والأحزاب وبني قريظة وبني النضير وزيد بن حارثة وأبي لهب وغير ذلك من القصص الوارد في القرآن. هذا عن إيه؟ أنواع القصص القرآن، أقسامه. تعالوا بقى نتكلم عن الحكم والفوائد، وعندنا ما يقرب من 20 فائدة حكمة تستخرج من القصص القرآنية. يقول الأستاذ مناع القطان: الحادثة المرتبطة بالأسباب
والنتائج يهفو إليها السمع، فإذا تخللتها مواطن العبرة في أخبار الماضين كان حب الاستطلاع لمعرفتها من أقوى العوامل على رسوخ عبرتها في النفس. والموعظة الخطابية تسرد سردا لا يجمع العقل أطرافها ولا يعي جميع ما يلقى فيها، ولكنها حين تأخذ صورة من واقع الحياة في أحداثها تتضح أهدافها ويرتاح المرء لسماعها ويصغي إليها بشوق ولهفة ويتأثر بما فيها من عبر وعظات. الله، عايز يقول لك إن أحيانا الوعظ يسرد سرد فقل أن يستوعبه العقل كاملا، لكن لما تذكر قصة من الواقع بقى تلاقي العقول كلها إيه؟ مشتاقة للسماع. ليه؟ لأن القصة فيها أحداث ومراحل، فتجد دايما العقل منتبه عايز يعرف النهاية إيه من القصة، فبتنتقل بك مرحلة مرحلة. ودي فايدة مهمة جدا، أن القصة تؤدي إلى التشوق وشدة استيعاب العقل. تعالوا نشوف بقى الفوائد من القصص القرآن. واحد، وأنا عايزك تحفظ الكلام ده كويس، بيان حكمة الله تعالى فيما تضمنته هذه القصص لقوله تعالى: ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر حكمة بالغة فما تغني النذر. سورة القمر الآية 4 و5. فمن ضمن الحكم الواردة في القصص بتظهر حكمة الله تعالى البالغة، عبرة بيبين لك الحكم الربانية. 2، بيان عدله تعالى بعقوبة المكذبين لقوله تعالى عن المكذبين: وما ظلمناهم ولكن ظلموا أنفسهم فما أغنت عنهم آلهتهم التي يدعون من دون الله من شيء لما جاء أمر ربك. سورة هود الآية 10. بارك الله فيك. يبقى القصص يظهر عدل الله تعالى في بيان عاقبة المكذبين. مهما فعل في عاقبة، فعاقبة المكذبين وخيمة. قال تعالى: وما ظلمناهم ولكن ظلموا أنفسهم فما أغنت عنهم آلهتهم التي يدعون من دون الله من شيء. سبحان الله، يعني كل من سندهم من أهل الباطل لم يغني عنهم شيئا، حتى الأصنام اللي عبدوهم دول لن تغني عنهم شيئا. سبحان الله، فأنت اللي ظلمت نفسك وبعدت عن الحق. فما أغنت عنهم آلهتهم التي يدعون من دون الله من شيء لما جاء أمر ربك. خلاص انتهت في القيامة يا جماعة، خلاص انتهى. ولما جاء أمر ربك بالعذاب على المكذبين انتهى. سورة هود آية 10. الحكمة الثالثة بيان فضله تعالى بمثوبة المؤمنين لقوله تعالى: إلا آل لوط نجيناهم بسحر نعمة من عندنا كذلك نجزي من شكر. الله. سورة القمر آية 34 و 35. شوف ربك نجى آل لوط أهل الإيمان، والنجاة دي لكل من شكر واتبع سبيله. وده العدل والرحمة والفضل. 4، من الحكم تسلية النبي صلى الله عليه وسلم عما أصابه من المكذبين له لقوله تعالى: وإن يكذبوك فقد كذب الذين من قبلهم جاءتهم رسلهم بالبينات وبالزبر وبالكتاب المنير ثم أخذت الذين كفروا فكيف كان نكير. سورة فاطر آية 25 و 26. يعني يا محمد ما تحزن على تكذيب قومك إياك، يعني جميع الأمم كذبوا الأنبياء من قبلك، بتحزن ليه؟ شوف التسلية يا جماعة للنبي، شوف بيان قدر النبي محمد. وإن يكذبوك فقد كذب الذين من قبلهم. دي سنة في كون الله تعالى، دايما أهل الباطل يكذبون أهل الحق ويكفون أمامه.
وإن يكذبوك فقد كذب الذين من قبلهم جاءتهم رسلهم بالبينات وبالزبر وبالكتاب المنير ثم أخذت الذين كفروا فكيف كان نكير. سورة فاطر 25 و 26. الحكمة الخامسة ترغيب المؤمنين في الإيمان بالثبات عليه والازدياد منه إذا علموا نجاة المؤمنين السابقين. أنت كمؤمن لما تقرأ كده القصص وتنظر إلى نجاة المؤمنين من قبل فتثبت ويزداد إيمانك أن الله معك. ما تحزن، اثبت على الحق فإن الله معك. قال تعالى فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. فاستجبنا له ونجيناه من الغم. سيدنا يونس عليه السلام لما وقع في بطن الحوت عمل إيه؟ بدأ يسبح الله ويستغفر لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فالنتيجة إيه؟ فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. يبقى دايما تلجأ لربك فالنجاة عنده جل وعلا. سورة الأنبياء 88. وقوله تعالى ولقد أرسلنا من قبلك رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فانتقمنا من الذين أجرموا وكان حقا علينا نصر المؤمنين. سورة الروم آية 47. فده كله فيه تثبيت للإيمان في قلب المؤمن وازدياد الإيمان في قلب المؤمن عندما ترى عاقبة أهل الإيمان النصر والتمكين والعز وعاقبة أهل الكفر الخسران والبوار. سادسا تحذير الكافرين من الاستمرار في كفرهم لقوله تعالى أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم دمر الله عليهم وللكافرين أمثالها. سورة محمد آية 10. فده تحذير للكفار من الاستمرار في الغي. يا جماعة اللي قبلكم حصل إيه؟ أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم دمر الله عليهم وللكافرين أمثالها. سابعا إثبات رسالة النبي صلى الله عليه وسلم فإن أخبار الأمم السابقة لا يعلمها إلا الله عز وجل لقوله تعالى تلك من أنباء الغيب نوحيها إليك ما كنت تعلمها أنت ولا قومك من قبل هذا. سورة هود آية 49. فطبعا بيبين أن قصص الأنبياء والأمم السابقة غيب. فعندما يخبر به محمد إذن ده دليل صدق النبي وأنه رسول من عند الله رب العالمين. وقوله تعالى ألم يأتكم نبأ الذين من قبلكم قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم لا يعلمهم إلا الله. سورة إبراهيم آية 9. يبقى ده بيان أن النبي صادق صلى الله عليه وسلم. ثامنا عبرة للمؤمنين يقتدون بالأنبياء والرسل في جميع مقامات الدين في مقام التوحيد والقيام بالعبودية وفي مقامات الدعوة والصبر والثبات عند جميع النوائب المقلقة ومقابلة ذلك بالطمأنينة والسكون والثبات التام وفي مقام الصدق والإخلاص لله في جميع الحركات والسكنات واحتساب الأجر والثواب من الله تعالى. يبقى القصص عبرة لك كمؤمن. عليك أن تقتدي بالأنبياء تثبت وتتعرف على جميع مقامات الأنبياء في النعم وفي النقم وفي الشدائد كيف تصرفوا وكيف كانوا يعملون فتعمل بعملهم. ولا يطلبون من الخلق أجرا إنما يطلبون الثواب من عند الله رب العالمين. تاسعا وفيها من الفوائد الفقهية والأحكام الشرعية والأسرار الحكمية شيء عظيم لا غنى لكل طالب علم عنها. لما تقرأ كده القصص في أحكام فقهية أو أحكام شرعية لا غناء عنها مطلقا. عشان كده بقول لك دايما مع القصص لابد أن تنتبه. عاشرا وفيها من الوعظ والتذكير والترغيب والترهيب والفرج بعد الشدة وتيسير الأمور بعد تعثرها وحسن العواقب المشاهدة في هذه الدار وحسن الثناء والمحبة
في قلوب الخلق ما فيه زاد للمتقين وسرور للعابدين وسلوى للمحزونين ومواعظ للمؤمنين، فليس المقصود من قصصهم أن تكون ثمرا، وإنما الغرض منها أن تكون تذكيرا وعبرا. سبحان الله، فعلا لما تقرأ كده القصص المحزون يسكن حزنه والمكروب يفرج كربه. شوف آدي عندك الأمم، بس شوف الأنبياء ماذا حدث معهم. طب أنت بقى زعلان ليه؟ كم تعب الأنبياء والرسل، وكم تعب أتباع الأنبياء والرسل، ولكن العاقبة كانت لهم. 11 إبراز حقيقة عقيدية هامة تبرز من خلال السرد التاريخي، هي أن الأنبياء والرسل جميعا صلوات الله وسلامه عليهم جاءوا بكلمة واحدة وقضية واحدة على تتابع الأجيال. كلمة واحدة هي لا إله إلا الله، قضية واحدة هي العبودية لله تعالى، اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. يبقى لابد أن يكون هذا منهجك. 12 ومنها بيان أن الابتلاء لابد أن يحدث للمؤمنين. خلي بالك أولا، الابتلاء لابد أن يحدث للمؤمنين، ولابد أن تواجههم الجاهلية بالإيذاء. لازم يكون فيه يا جماعة سنة تدافع. فالقصص بتصور لك ده وبتجسده لك عشان ما تقولش إن أنا لوحدي على الطريق ده، لا، غيرك أنبياء ورسل سلكوا الطريق، وأتباع الأنبياء والرسل من أهل الإيمان كم تعبوا وكم عانوا وكم. شوف أهل الباطل ماذا فعلوا من أجل تشويه سورة الحق. تواجههم الجاهلية بالإيذاء بشيء متعدد، ثم يبقون في هذا الإيذاء فترة لا ينصرهم فيها الله، إنما يملي للطغاة فينتفشون ويزيدون طغيانا بما يحدث لهم من الغلبة للمؤمنين، حتى إذا جاء أمر الله جاء النصر للمؤمنين بقدر من الله، ووقع الهلاك بالمكذبين أيضا بقدر من الله كذلك. فيقول لك تعالى يا سيدي شوف فرعون ما يقرب كما يقول المفسرون 400 سنة، أنا ربكم الأعلى. 400 سنة أيوة، لكن العاقبة كانت لمين؟ لموسى ومن معه. فيقول لك اصبر، شوف الباطل بيعمل ايه مع الحق، وفي إزاء أيوة، وفي أيوة هيكون فيه، لكن ده كله حكمة يرفع الله المؤمنين ويخفض مين؟ الكافرين. 13 ومنها بيان أن وظيفة الرسل تبليغ وحي الله تعالى لعباده، وأنهم لا يملكون فيما وراء التبليغ نفعا للناس ولا يعني لا يملكون شيئا للناس كالإيمان والتقوى، لا نفعا دينيا كالإيمان والتقوى، لأن هذا بأمر الله الواحد، الله المعين على الطاعة والتقوى، ولا دنيويا كالرزق والصحة، ولا كشف ضر عنهم كذلك، فقد كان أبو إبراهيم عليه السلام كافرا ولم يملك إبراهيم لأبيه نفعا دينيا، ذكره وبلغ، وظيفتك تبلغ فقط، لكن أبوه مات كافرا. سيدنا نوح ابنه مات كافرا، زوجته ماتت كافرة. سيدنا لوط زوجته ماتت كافرة وهو نبي. فدي وظيفة النبي تبليغ الرسالة، إنما الهادي هو من؟ الله عز وجل. وكذلك وظيفة من يأتي بعد الأنبياء من أهل العلم تبلغ فقط، والهادي هو الله عز وجل. 14 بيان أن شبهة الأقوام على رسلهم أنهم بشر. يعني كانت الشبهة الموجودة عند الجاهلية كل ما يجي نبي إن أنت بشر، شبهة غريبة جدا. هم مش عايزين بشر، عايزين ملك. عايزين إيه؟ ملك. إزاي يكون بشر زينا يبقى رسول علينا؟ فمش مقتنعين هم بالأمر ده. فكانت الشبهة أنهم إيه؟ بشر، وأن آياتهم سحر. واقترحوا عليهم نزول الملائكة والآيات الكونية الحسية، وردهم عليهم بأن آياتهم من فعل الله تعالى لا من كسبهم بقدرتهم. الأنبياء يردوا يعني الآيات دي بأمر الله. يبقى دي شبهة موجودة عند الجاهلية. 15 من الفوائد منها كذلك بيان أن الرسل
أن هداية الدين سبب لزيادة النعم وحفظها، كما أنها هي التي تنال بها سعادة الآخرة. يعني الأنبياء بينوا لأقوامهم أن الهداية للزيادة في كل، أو الهداية للإيمان هي سبب زيادة كل النعم وحفظها. يعني عايز تحفظ النعمة، عليك بزيادة الإيمان والطاعة، تحفظ النعمة عندك. 16 ومنها كذلك الانتفاع بنصائح الأنبياء ومواعظهم الخاصة بكل قوم بحسب حالهم، ودي مهمة جدا لطالب العلم. انت لما تتبع قصة الأنبياء، طبعا الأقوام اختلفوا، أقوام يتعاملوا بالسحر، وأقوام يتعاملوا بنقص الموازين، وأقوام يتعاملوا بالربا، فكل قوم كان له نصائح معينة خاصة بحاله، فيستنبطها طالب العلم من الأنبياء والرسل وهو بيقرأ القصص. كقوم نوح في غوايتهم وغرورهم وكيف عملهم نوح، كذلك آل فرعون وملئه في ثروتهم وعتوهم، عندهم المال والعتو، الجبروت والظلم، كيف عملهم موسى. وقوم لوط في فحشهم وارتكابهم الرذيلة وكيف نصحهم لوط. فأنت من قص الأنبياء تتمكن من أن تتعرف على الوعظ وفق الحال، يعني هؤلاء ماذا يصلح لهم وهؤلاء على حسب حالهم. وعاد في قوتهم وبطشهم، وثمود في أشرهم وبطرهم، ومدين في تطفيفهم وإخسارهم لمكاييلهم وموازينهم، وبني إسرائيل في غدرهم وجمودهم. الفائدة 17 ومنها كذلك تصديق الأنبياء السابقين وإحياء ذكراهم وتخليد آثارهم. يعني أنت كده وأنت بتقرأ عن قصة الأنبياء، يعني ده في تصديق تفصيلي بالأنبياء. أنت مطالب بالإيمان الإجمالي بالأنبياء جميعا، والقصص تزيدك بقى التفصيل، تتعرف على كل نبي وعلى قومه ومنهجه ودعوته، فبالتفصيل يزداد الإيمان. 18 ومنها مقارعة أهل الكتاب بالحجة. فأنت عندما تقرأ القصص تتمكن من الرد على أهل الكتاب بالحجة الدامغة. مقارعة أهل الكتاب بالحجة فيما كتموه من البينات والهدى، وتحديه لهم بما كان في كتبهم قبل التحريف والتبديل، كقوله تعالى: كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة، قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين. سورة آل عمران آية 93، بيان إزاي ترد على أهل الكتاب وتقرعهم بالحجة. 19 ومن ذلك محبة الأنبياء والمرسلين وموالاتهم، وذلك من مكملات الإيمان بهم، وكذلك معاداة أعدائهم وبغضهم. ولا شك أن محبة الأنبياء من أعظم أسباب دخول الجنة، لقوله صلى الله عليه وسلم: المرء مع من أحب، حديث رواه البخاري، وكذلك الإمام أحمد وغيره. الفائدة 20 ومن ذلك أن الشاهد ينبغي أن يدري ويعلم ما يشهد به يوم القيامة، وهذه الأمة سوف تشهد لجميع الأنبياء يوم القيامة أنهم قد بلغوا، ويكون الرسول عليكم شهيدا. قال الله تعالى: وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. سورة البقرة آية 42 بعد المئة الأولى. طب إحنا أمة شهيدة على الأنبياء والرسل من قبلنا، طيب هنشهد إزاي ونحن لم نعرف قصصهم؟ يبقى القصة تفيدك إن أنت لما تيجي تشهد يوم القيامة تشهد عن علم. تشهد عن إيه؟ عن علم. فعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يدعى نوح يوم القيامة فيقول: لبيك وسعديك يا رب، فيقول: هل بلغت؟ فيقول: نعم. فيقال لأمته: هل بلغكم؟ فيقولون: ما أتانا من نذير. فيقول: من يشهد لك؟ فيقول: محمد وأمته صلى الله عليه وسلم. فيشهدون أنه قد بلغ ويكون الرسول عليكم شهيدا، فذلك قوله عز وجل: وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. سورة البقرة الآية 43 بعد 42 بعد المئة الأولى. والأمة الوسط يعني العدل. فما دمت أنت هتشهد يوم القيامة فلا بد أن تعرف على ماذا تشهد من خلال قراءتك للقصص القرآني.
فتعرف قصص الأنبياء جميعا. عندنا ملحوظة مهمة جدا في القصص القرآني، أحيانا تتكرر القصة في أكثر من سورة وفي أكثر من موضع، تكرار. فتعال نتعرف على تكرار القصص والحكمة منه. من القصص القرآني ما لا يأتي إلا مرة واحدة، مثل قصة لقمان وأصحاب الكهف، ومنها ما يأتي متكررا حسب ما تدعو إليه الحاجة وتقتضيه المصلحة، ولا يكون هذا المتكرر على وجه واحد، بل يختلف في الطول والقصر واللين والشدة وذكر بعض جوانب القصة في موضع دون موضع آخر. طب التكرار ده إيه فايدته؟ إيه الحكمة منه؟ يعني أنا عندي كده أحيانا تجد مثلا قصة بتتكرر كثيرا جدا في أكثر من صورة، وفي قصة تيجي مرة واحدة فقط. أصحاب الكهف مثلا لم تأتي إلا مرة واحدة، فين؟ في سورة الكهف. بخلاف قصة سيدنا موسى تجد كثير من الصور تتكلم عن سيدنا موسى، قصة نوح، قصة إبراهيم. التكرار ده فايدته إيه؟ تعالوا نشوف. عندنا 5 فوائد لتكرار القصة في القرآن. 1. بيان أهمية تلك القصة، لأن تكرارها يدل على العناية بها. هذه أول واحدة مهمة جدا، إن القصة دي مهمة، فالتكرار يفيد الأهمية فتنتبه لها. 2. توكيد تلك القصة لتثبت في قلوب الناس، عشان ترسخ في قلبك وتثبت عندك. 3. مراعاة الزمن وحال المخاطبين بها، ولهذا تجد الإيجاز والشدة غالبا فيما أتى من القصص في السور المكية، والعكس فيما أتى في السور المدنية. يعني القرآن المكي تجد القصة فيه يعني موجزة ولكن فيها شدة، بخلاف القرآن المدني فيه بقى تطويل وفيه لين وفيه سرد كده، عشان ده تطمين لأهل الإيمان، إنما الثانية كانت مقارعة لأهل الباطل. 4. بيان بلاغة القرآن في ظهور هذه القصص على هذا الوجه، وذاك الوجه على ما تقتضيه الحال. وكمان أنت ملاحظ أن تنوع القصة في أكثر من مجال، التكرار ده بتجد في كل مرة في وجه جديد، في موقف جديد، مش نفس التكرار في مكان، لا أبدا. هنا بينظر في وجه معين، يجي في مشهد تاني مشهد معين. يعني موسى تجي مثلا في سورة يجيب لك مشهد موسى مع الصحراء، سورة تانية إيمان الصحراء، سورة ثالثة يجيب لك موقف فرعون من الصحراء، في سورة رابعة يجيب لك موقف موسى مع فرعون، في سورة 5 يجيب لك موقف غرق فرعون ونجاة موسى. فسبحان الله، في كل تكرار في سورة جديدة، في مشهد جديد، في حكمة جديدة، في عبرة جديدة. 5. ظهور صدق القرآن وأنه من عند الله تعالى، حيث تأتي هذه القصص متنوعة بدون تناقض. ما فيش تناقض أبدا. شوف كده التكرار ده لا تجد تناقضا أبدا، إن القرآن كلام من؟ كلام بخلاف كلام البشر. يعني هو الإنسان بشر هيكتب قصة مثلا ممكن سردها من 10 سنين، لما يجي يتكلم عليه مرة تانية يحصل إيه؟ يا ينسى حاجة، يا يزود حاجة متناقضة، أو ممكن يرد كلامه اللي قاله قبل كده. شوف حتى جماعة القصاصين بتوع إياهم دول، تجد لما تقرأ في تاريخهم كده تجد له أعمال بعد زمن أنكرها ونقضها وكذبها وهو مش دريان، إنه مخلوق ضعيف. إنما القرآن كلام من؟ كلام الله عز وجل. بكده إخوة الإيمان الإسلامي يعني خدنا مختصر عن القصص القرآني والحكم منه، عشان وانت بتقرأ القرآن أو بتقرأ في التفسير يكون عندك الفهم ده في القصة، فتحسن التعامل معها وتستخرج منها العبر والحكم والفوائد. وأرى المقام قد ضاق بنا، فإن قدر كان اللقاء واصل. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. جزاكم الله خيرا على حسن الاستماع، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.